حتى الكاريكاتير حسيتهم في اتجاه واحد، فقام بمجهود مشكور انه عمل لنا الكاريكاتير نتاعو، معهد الصحافة وعلوم التقشير، فيه واحد ضعيف ان شاء الله يا ربي من فمك الربي، يبدو انه انا كيف تصبح صحفي في 20 يوم. نوفل ورتاني قاعد يقشر في الكروفات الواحد سمين اسمه بالحسن طرابلسي. donc انت ساعة ريت انه الاتجاهات الكل في اتجاه واحد. علاش؟